عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد غادي يكون كآخر فيديو بالنسبة للتقويم والدعم لونيتي 4. فضلت أنني ندير فيه مجموعة ديال التمارين الخاصة بلا غرامير لا كونجيغاسيون والأورتوغراف، هكذا تمارين متنوعة وتكون شاملة لداكشي اللي راجعنا خلال طيلة الأسبوع واللي كيتعلق بلونيتي 4. اذا غادي نبداو بلا غرامير. السؤال الاول بما كتذكر لونيتي 4 كنا هضرنا على لا فراز اكسكلاماتيف وهضرنا كذلك على لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. اذا التمرين الاول غادي يكون خاص بلي فراز اكسكلاماتيف. سوليني، نتمنى ان الكتابه تكون واضحه هاد المره، ما تكونش بحال المره اللي فاتت لان بزاف الناس قالوا لي بان ما واضحش. كنتمنى ان الفيديو يكون واضح. اذا سوليني لي فراز اكسكلاماتيف. وكتذكر لا فراز اكسكلاماتيف قلنا هي واحد لا فراز اللي ديما كتسالي بوين ديكسكلاماسيون، وقلنا كتعبر على واحد الاحساس سواء لا بور ولا لا جوا ولا بزاف ديال هذا. اذا اول حاجه نشوف ليكريتور الصحيحه، وقلنا راه كتبدا بواحد كيلكو مون اللي هما كال ولا كوم ولا. اذا هنا سيت اون فراز اللي كتسالي لنا بوين دانتيروغاسيون، الوغ هذه سيت اون فراز انتيروغاتيف. هذه كذلك. اذا لا فراز الوحيده اللي كتسالي بوين ديكسكلاماسيون هي هذه، وراه كتبدا لنا بهذا لو مون كوم، وراه كتعبرنا على واحد الاحساس. اذا هذه اللي كيتحققوا فيها الشروط الثلاثه اللي هضرنا عليهم، لا فراز اكسكلاماتيف. وغادي نسولينيو نسطروا هكذا. نكون جاوبت على هذا ليكزيرسيس. اون باس اكزيرسيس 2. بالنسبة l'exercice 2, transforme les phrases ci-dessous en phrases exclamatives en commençant avec les mots donnés. هادو هما les mots اللي كنا هضرنا عليهم وراه محددين لا فراز الاولى شنو نديرو فيها ولا فراز الثانيه شنو نديرو فيها. un délicieux tagine. عندنا une belle fleur. غادي هذيك غادي نحيدوها وغادي نديرو quel délicieux quel délicieux tagine. وشي الاخر ما غاديش يتبدل. ميم شوز هنا une belle fleur. الوغ غادي نحيدو هاد اون وغادي نعوضوها بهادي quelle belle fleur. وهكذا غادي نكون ساليت التمرين رقم 2. numéro 3. souligne les adjectifs qualificatifs. قلنا شنو هما الادجيكتيف كاليفيكاتيف؟ هي واحد الكلمه كتوصف واحد الاسم. الوغ هذا الاسم يصف اسم اخر، يعني اللي كنقولوا له بالعربيه النعت. اذا souligne les adjectifs qualificatifs. c'est une belle voiture. كي داير هاد لا فواتور بال، اذا غادي نسطر على بال. la jeune fille غنسطر على جون. دابا لا كونجيغيزون. لا كونجيغيزون كنا هضرنا على لي بريزون دي فيرب برونومينو و لو بريزون دي فيرب ديال التروازيام غروب. ليكزرسيس تري سامبل. للاشاره راني خديت هادو مقتطفات من واحد الامتحان ديال استاذ اخر. classe les verbes conjugués selon le tableau ci-dessus. nous lavons. vous dites je me brosse. nous faisons. alors ديما قلنا باش نميزو ما بين لي فيرب برونومينو ولي فيرب الاخرين، لي فيرب برونومينو ديما كيسبقهم واحد سو، هذيك سو اللي كتكونجيكا وكتغير. اذا لي فيرب برونومينو اولا نو لافون، هذا باين فيرب برونومينو. فيرب برونومينال كنعتذر، فيرب برونومينال نو لافون. vous dites, c'est le verbe dire, c'est un verbe de troisième groupe. vous dites je me brosse. وهذا c'est le verbe faire, et le verbe faire c'est un verbe de troisième groupe. يخص l'exercice numéro 2, complète avec le pronom personnel convenable اللي كيواتي. كي غادي ندير ناخذ هاد لو pronom personnel باش غادي نعرفوا هو صحيح selon الترمينيزون اللي كاين في كل فيرب. سو و
cache avec E à la fin. Alors, c'est la troisième personne du singulier. Il. On peut نقدروا نستعملوا حتى elle du féminin. Faites. Alors, elle dit vous. Errons, c'est nous. Après chaque groupe, me ou e, c'est-à-dire je. Je me brosse les dents. دائما في إطار la conjugaison عندنا l'exercice الأخير met les verbes entre parenthèses au présent. Les ouvriers. Alors c'est la troisième personne du pluriel. Le verbe se dépêcher, c'est un verbe du premier groupe. حيت كيتسالى ب ER. Se, c'est se toujours. Et dépêcher, on va effacer ER et on va ajouter ENT. C'est ENT, c'est-à-dire il ما بانتش. Elle, le verbe faire, elles font. Orthographe. بالنسبة للorthographe, اكتفيت بهاد جوج لي زيكزيرسيس. Souligne les mots quand la lettre S se prononce Z. والتذكير فوقاش كتنطق Z. فاش كيكون قبل منها فويل وفاش من بعد منها فويل. كنا قلنا لي فويل سون E, A, E, I, U, Y, O. هادشي هضرنا عليه. إذن هادي présenter قبل من SE ومورا SE. C'est S entre deux voyelles. Tapis, magasin. هادي تنطقت Z لأن قبل منها A وبعد منها I. Aussi, حيت deux S ici. واخا قبل منهم S ولكن راه جوج الS. Artisanal قبل منها I ومن بعد منها A. Plaisir راه عندنا I قبل منها وموراها I حتى هي غتنطق Z. Fleuriste. Fais attention راه تنطق حيت قبل منها فويل ولكن موراها كونسون لان راه موراها تاي. سول قلنا اس في اول الكلمه ديما كتنطق الس فاش كنا كنديروا المراجعه. سالاد اس في اول الكلمه ديما والسوتيان حيت حتى هي في الاول. اذا الكلمات اللي غنسطر عليهم هما كالتالي. اخر اكزرسيس في l'orthographe complète le tableau suivant. Ce هادو غادي نرجعهم في البلوريال. خصني نكون دايره سي هنا باش نعرف بانه البلوريال. Ce devient c'est, beau devient beau et on ajoute x à la fin. Tableau aussi on ajoute x à la fin. A devient son. est merveilleux غتبقى لا ميم حيت راه كتسالنا بx ديجا. La petite la devient les. Petite غادي نزيدو لها s à la fin. Poule on va ajouter aussi s à la fin. Rousse on va ajouter s. Pécote هو le verbe غنزيدو له ent. والشي الاخر غادي يبقى لنا كما هو. للامانه هاد التمارين خديتهم من نفس لو سيت اللي خديت منهم التمارين ديال البارح ديال يعني الرياضيات. الغرض من هذا الفيديو هو انني نزيد تمارين اضافه للتمارين ديال الكور اللي عندي. نتمنى انكم تخدموهم ويعني تخدموهم بوحدك كما كنقول التلاميذ ديما وعاد تعطيهم عاد ترجع للتصحيح. وحبذا لو ان الامهات ياخذوا التمارين يكتبوهم في ورقه ويعطيهم للابن ديالو حتى وتسهر عليه توقف عليه يعني حتى يخدم التمارين عاد تعطيه لا فيديو يشوفوا. فحد موفق للجميع. دامت لكم السلامه.